بسم الله اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا على سيدنا محمد أشرف خلق الله. هنعمل النهاردة إن شاء الله باللحمة المفرومة حاجتين أكلتين أحسن من بعض، توفير التوفير. تعالوا نشوف عملنا ايه. ده بص يا جماعة، ده والله العظيم كان كيلو لحمة أخدت منه ربع كيلو. اليوم ده عملت بيه كفتة برغل يعني اتغدينا بيها، وده اللي معايا بقية الكيلو كيلو إلا ربع، يعني معايا 750 جرام لحمة مفروم. هنعمل ايه بقى؟ انا بعمل دلوقتي بفرم بصل وفلفل. لا يعني بفرم بصل بس باين. معلش، انا بكلمكم وانا والله العظيم تعبانه جدا. بصل مفيش فلفل في الوصفات اللي انا عاملها دي. دول بصلتين، وتعمليهم ناعم خالص كده، وهتصفيهم من الميه عشان انا مش عايزه ميه في البصل ده، عشان الحاجات اللي انا هعملها دي مش عايزه ميه في البصل نهائي. لا اله الا الله ولا حول ولا قوه الا بالله. لازم معايا لحمه مفرومه، معايا بيضه، معايا كوبايه دي بتاع المعياريه بقسماط، ودي البوله طبعا اللي انا هعمل فيها الحاجات دي. بس صفينا منهم الميه اهو، وهنرجعهم الكبه تاني، عشان احنا هناخد ربع كيلو لحمه من الكيلو الا ربع ده. هبص قدامكم اهو والله العظيم ربع كيلو. هعمل بفتيك اللي هو البفتيك الكداب، ومع بعضينا اهو خطوه بخطوه. انا عملت البفتيك قبل كده، بس طبعا كل مره بنجدد في المطبخ. وهتضربي بقى البصل مع الكبة. ما عندكيش كبة عادي جدا، هتبشري البصل بالمبشرة وتصفيه برضو من مية، وهتحطي اللحمة في الطبق بتاعك او البولة بتاعتك، وتدعكي البصل مع اللحمة عادي خالص. مش شرط كبة يعني، انا بقول لك يعني مش شرط كبة حبيبتي، اللي عندك اعمليه. حتى بص اللحمة فتحت معايا عشان البصل بتاعي كان ابيض. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. واحط بقى بابريكا، واحط بهارات لحمة، واحط 7 بهارات، وهاحط نص الكوباية اللي كانت معايا بقسماط نصها. لو عايزة تاني حطي، يعني معاكي العجينة شوفيها، مش عايزين نحط فيها يعني حاجات كتيرة، بقسماط كتير. والبيضة، يعني بهاراتك والبيضة والبقسماط على البصل واللحمة. ودي نص معلقة بيكنج باودر، عشان تخلي الحاجة كده يعني حلوة هشة بس. وهتدعكي كل المقادير دي كلها ببعضيها كده، هتبقى عجينة حلوة كده معاكي. بس كده خلص. وهتجيبي كيس التلاجة، وتعملي على قد ما تعملي يعني، عشان هتشيليها بكيس عشان متتعبيش نفسك. وعشوائي هتفردي كده. بس عاملة ازاي؟ بفتيك ده ولا مش بفتيك؟ وان شاء الله نسويه مع بعض لما اجي اسويه بأمر الله. طبعا انتوا عارفين الدنيا غلا، والغلاء ده لازم ان احنا ندبر نفسينا. ومش يعني ربع كيلو مش قليل، لو أسرة 5 أفراد والله العظيم هيكفيها الربع كيلو ده مع حبة مكرونة في رمضان. ففرزي بقى لو معاكي، مش معاكي وهتعملي برضه هتجيبيه وتعمليه كده معاكي من الليل او من الصبح، عشان لازم طبعا يتحط في الفريزر عشان تعرفي تتعاملي معاه، عشان دي لحمة مفرومة يعني. لازم عشان تعرفي تتعاملي معاه في البفتيك بالذات لازم تحط في الفريزر وتفرز معاكي. ان شاء الله بأمر الله إن عشنا وكان لينا عمر وعملته هسويه معاكم، هنسويه مع بعض بأمر الله. بصي القطعة بسم الله ما شاء الله. وهتحطيها بكيسة. انا عاملة الكيس نصين، كيس التلاجة نصين. بصوا واوريكم عمل معايا 10 قطع، والله العظيم 10 قطع. الربع كيلو لحمة والبصلتين اهو. تشيليها بكيسة كده، وتحطيها يا حبيبة قلبي كده في الفريزر، وربنا يا رب يبلغنا رمضان ويعود على كل الأمة الإسلامية بخير. خلصنا بقى، نخش على الوصفة التانية في نفس البولة، بس طبعا غسلناه. هجيب برضو معاكم اهو ربع كيلو لحمة برضو، وبصلاية واحدة بس هفرمها. طبعا عشان لازم انا عايزاه مفروم ناعم، عشان طبعا انتوا عارفين ان انا دراعي تعبني فما بقدرش اعمل في المبشرة. فالكبة بتسهل عليا الامور. انا مش هحط اللحمة المرة دي في الكبة، انا هعمل برجر. بس هتضربي برضو بصلايتك كده تنعميها،
وبرضه مش عايزة مية فيها فصفيها. ودي معايا حتة اللي هو دهنة أو ليا اللي عندك يعني، عشان خاطر لما تيجي تعملي البرجر ما يكشش معاكي. وبرضه بأمر الله هنسويه مع بعض ونشوف هنعمل ايه. برضه بصفيه اهو قدامكم، حاجة سهلة وبسيطة. وتحطيها وعشان خاطر نبقى صايمين ونفضل قراءة القرآن والعبادة في رمضان. شهر العبادة يا جماعة، شهر العبادة. خلي ربنا يرفع عنا اللي احنا فيه. انا حطيتها كده على جنب عشان احط عليها حتة يعني حبة الفلفل الاسود وحبة الملح، وتديها كده ايه دعكة بسيطة كده بالفلفل والملح. البصلاية كده بتبقى حلوة خالص. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دي معلقة صغيرة مستردة، ده البرجر خلي بالكم. ودي معلقة كاتشب. الحاجات دي بتدي البرجر طعم جميل. وجبت من عند العطار بهارات برجر، ريحتها خطيرة. بهارات برجر، بابريكا، ملح، ذرة ملح كده على قد ما تعملي يعني، وفلفل اسود بس. عشان بهارات البرجر بيبقى فيها كل حاجة وريحتها جميلة جدا. بس وخلص اللي شوفي ما شاء الله في منتهى البساطة. انا ايوه تعبت اللي وقفت وعملت، بس برضه هيروح لك يا حبيبة قلبي هيبقى بسيط وجميل ان شاء الله. بس وهتحطيه ما عندكيش مكبس اعملي بأي حاجة عندك، غطا اعملي بإيديكي. بس يستحسن يبقى عندك يعني حتى لو مفيش مكبس غطا، غطا أي غطا بطرمان تعمليه فيه عشان يبقى متساوي يعني، بس مش أكتر من كده. ويسهل معاكي برضه. هتحطي الكيس على قد البرجراية عشان خاطر بعد كده تلفيها في الكيس وتحطيها فوق بعضيه زي ما انتوا شايفين بعمل معاكم ايه. وده بيريحنا بصراحة يعني أنا عاملة يعني حاجات على قدينا، بس والله زي ما بكلمكم يعني الربع كيلو عمل معايا 10 قطع اللي هو البفتيك، والبرجر عمل معايا 8 قطع. يعني مش وحش. لو في عيال ومعاكي أولاد وأسرة كده ممكن تزودي. بس وحاجتنا خلصت اهي ما شاء الله. بس يا جماعة، بس أنا بسويه عشان طبعا دخلته الفريزر بعد ما خلصت، لأن إن شاء الله كده ده نعمل كام طبق كمان كده، بس مش لازم قدامكم يعني. أنا بس حبيت أعمل معاكم يا حبايبي عشان ما تكسلوش. ده يسهل عليكي كتير قوي لما تطلعي وتعملي كده في رمضان. إن شاء الله نعيش لو كان لنا عمر في رمضان يا رب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بس بصوا 8 قطع عمل معايا 8 قطع. بسم الله ما شاء الله. ودول عمل معايا 10. وربنا يبلغنا رمضان ناكله على هنا يا رب، ويحوش عننا يا رب كل حاجة وحشة في الدنيا. يحوش عنكم انتوا وأولادكم يا رب. ودي الربع كيلو اللي فاضل